في الحرب العالمية الأولى قرر الجنود المتحاربين في أحد الجبهات يطلعوا من خنادقهم يرموا الأسلحة ويحتفلوا مع بعض بليلة الكريسماس. في أحلى من هيك؟ كيفكم؟ اليوم راح أحكي عن فيلم فرنسي اسمه جويو نويل اللي معناتها ميري كريسماس. الفيلم هو دراما حربي وانتج سنة 2005، لكنه بيختلف عن كل الأفلام الحربية الثانية. تقييمه مثل ما انتم شايفين على الشاشة على الاي ام دي بي 7.8، روتن توميتوز 74%، والميتا كريتيك 70%. الفيلم مستوحى من أحداث حقيقية صارت في ليلة الكريسماس سنة 1914 لما قررت قيادة الجيش الألماني يبعثوا مغني ومغنية لإحدى الجبهات مشان يرفعوا معنويات الجنود الألمان ليلة العيد. الجبهة اللي راحوا عليها كان فيها جيش ألماني وكان مقابله جيش فرنسي وجيش اسكتلندي، وكان طبعا كل جيش بخنادقه والدنيا كانت ثلج وبرد والأوضاع كانت كتير صعبة. المهم بدأ المغنيين الألمان يغنوا أغاني عيد الميلاد بصوت عالي، الصوت كان واصل لخنادق الجيوش الثانية، فبدأ جنود اسكتلنديين تحمسوا هيك وصاروا يعزفوا مع المغني. فالمغني الألماني تحمسوا كمان بدوره وقرر يطلع من الخندق يوقف بنص ساحة المعركة ويحمل شجرة عيد الميلاد ويغني. طلع بعدها كل الجنود من خنادقهم وقرروا يكسروا كل الأوامر ويعيشوا أجواء العيد مع بعض. بعد هيك طلع القادة الميدانيين الثلاث وقرروا بدون ما يرجعوا لقياداتهم العليا إيقاف إطلاق النار، مع علمهم بخطورة هذا القرار اللي من الممكن يعرضهم لمحاكمة عسكرية. C'est peut-être une diversion vu d'un seul coup, non? Good evening. Do you speak English? Yes, a little. We were talking about a ceasefire for Christmas Eve. The outcome of this war won't be decided tonight. I don't think anyone would criticize us for laying down our rifles on Christmas Eve. Don't worry, it is just for tonight. Merry Christmas. Frohe Weihnachten. Merry Noel. ثاني يوم الصبح الجنود دفنوا موتاهم بكل حرية ويشربوا قهوة الصبح مع بعض ولعبوا مباراة كرة قدم وقعدوا واحتفلوا، واكتشفوا قديش هم بيشبهوا بعض وقديش كان من الممكن يكونوا أصدقاء وأنه ما في أي سبب لعداوة أو لكراهية بيناتهم. الفيلم بفرجينا قديش الحروب وحشية وقديش بتفرق بين الناس، وبخلينا كمان نسأل حالنا سؤال: ليش الجنود مجبورين يحاربوا في معارك مش معاركهم؟ ليش مجبورين يتركوا عائلاتهم وبيوتهم ويحملوا السلاح ويقتلوا أشخاص ما في بينهم أي عداوة أو أي كراهية فقط لمجرد إشباع أطماع الملوك في الحصول على أراضي أوسع أو لإشباع رغبتهم بالسيطرة والقوة؟ هدول الجنود من الثلاث معسكرات اكتشفوا أنه بيناتهم روابط مشتركة أكثر من الروابط مع الجنرالات والقادة اللي بيحاربوا مشانهم. فالجنود من مختلف جنسياتهم إجوا من نفس الطبقة الاجتماعية ومن نفس الأوضاع المادية، وكلهم خسروا أحبابهم وأقاربهم بالحرب، وكلهم تعبانين وكلهم بيعانوا من الجوع والبرد والإرهاق، ومع هيك قادتهم كانوا في الدفا وفي العفا وبتغدوا وبتعشوا أحسن أكل وبصدروا أوامر مشان يجبروا الجنود على القتال والموت والتضحية. التضحية مشان شو؟ التضحية مشان مين؟ I abandoned him like a coward. I let him die. Now we must pray for him and for all the other casualties. Aber seien Sie wachsam. Denen ist alles zuzutrauen, selbst an Heiligabend. الجنود في هاي الليلة نسيوا للحظة انهم اعداء، او خليني احكي تذكروا انهم مش اعداء وحبوا يعيشوا ليلة سلام وهدوء ويطلعوا يهنوا بعض بليلة العيد. حدث مثل هيك صعب جدا انه يتكرر مرة تانية. بعد ايام الهدنة بتيجي اوامر صارمة لجميع الاطراف انه يرجعوا لقواعدهم ويحملوا اسلحتهم، لكن الجنود بيواجهوا صعوبة في قتل اللي كانوا امبارح اصدقائهم وكانوا سهرانين مع بعض. I hope you both make it through the war. The truce is over. Any minute now, the Germans will start shooting at you. Lass uns fortgehen, von hier solange noch Zeit ist. What are you waiting for? Shoot him! Shame on you, Gordon. Shame on you.
الفيلم لطيف وجميل، بظهر الجانب الإنساني بالحروب. الأفلام الحربية بالعادة بتفرجينا بطولة طرف على حساب طرف آخر وهو بقتله وبقضي عليه، لكن هذا الفيلم مختلف عن كل الأفلام الحربية الثانية. احضروه مع عائلاتكم لأنه بيحمل رسالة جميلة جدا. احنا بأمس الحاجة حاليا لهيك أفكار مشان نقدر نتصدى للجنون السياسيين ولاستغلالهم إلنا مشان يحققوا مصالحهم الشخصية. هل برأيكم معقول نوصل لمرحلة وعي يرفض فيها كل الجنود القتال؟ احكوا لي رأيكم بالتعليقات، وما تنسوا تشتركوا بقناة الفهرس. كان معكم أيمن العقرباوي، استمتعوا بحياتكم، سلام.